رامي خريج جديد، واليوم بيحاول يقنع الزباين بإنه ينفذ لهم مشروعهم الجديد. هو طبعاً يا رامي أنت محضر حالك من كله، صح؟ ومش ناسي ولا إشي. أكيد. طب احكي لنا كيف حتحاسب على الأكل؟ نسيت محفظتك. الآن مع خدمة ACO صار بإمكانك تحول مصاري من حسابك لإلك أو لغيرك ليسحبهم بنفس اللحظة بدون بطاقة أو حساب من أقرب ATM للبنك الأردني الكويتي. شفت لو كان عندك خدمة ACO ما كان صار فيك هيك.